أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيبني قبل المشيب، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النساء. اللهم إني أعوذ بك من كل عمل يخزيني، وأعوذ بك من صاحب يؤذيني، وأعوذ بك من كل أمل يلهيني.